حبايبي، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بألف خير. اليوم بهالفيديو معي شيرو. Hi. استاذ شيرو. استاذ. استاذ شيرو لو سمحتي. Excuse me. هاي اول شغله، ثاني شغله اذا بدك تستضيفيني بحلقة من حلقاتك، شو هالكرسي اللي جايبتي لي اياه؟ كرسي كثير حلو، كرسي كثير غالي. ما حلو، no. لا ما تجيب هالقصة هلا فيها مي بهالفيديو. اجيب لك تخت كمان king size و شو استفدت؟ الكرسي بيلبق لي اكثر، ها؟ 2 hours later. So بتعرف شو حنعمل اليوم؟ لا بعرف. اليوم okay، الفيديو اليوم رح يكون تحدي النكت البايخه بيني وبين شيرين، يعني النكت كثير بايخة، اللي بكب المي اكثر واحد بيخسر، واللي ما بكب. المهم حتشوفوا بالفيديو كثير بضحك، شفتوه على قناة جلال، حط الرابط تحت بصندوق الوصف لحتى تشوفوه، فرطوا الضحك. شفتوه؟ Yes. Okay. شيرين اللي عم تحاول توصله انه رح نحط، انا رح احط تمي مي، وسدرا وشيرين رح تحكي نكتة، اذا ضحكت انا رح ابزق المي عليها، يعني لازم ما تضحكني. Okay ما بزق المي عليك، بزقها هون. Okay. حرام انا. Okay قبل ما نبلش حطوا like، اشتركوا بالقناة وفعلوا الجرس لحتى يوصلكم كل شيء جديد. ويا خلينا نبلش. في واحد محشش اشتغل شوفير تاكسي، فوحدة أشرت له وقالت له وقف، قام سألها وين رايحة؟ قام قالت له عند المهندسين، قال له روحي بس ما تتأخري. الو الضحك. هاي شو بايخة، لا تعبيني مي شيرين. طيب okay، في واحد غبي عم يركض، عم سأله صاحبه ليش عم تركض؟ شو قال له؟ قال له انا تعبت من المشي. اضحكي. شوي بايخة، شوي شوي. لا حلوة، ولا انا ضحكت عليها كثير. مرة واحد مات قام باقي الارقام زعلوا عليه. Okay لا موبايلي تعبى مي، no. حلوة هي، مرة واحد مات. Okay، مرة واحد بخيل دخل الحمام وما طلع، ليش؟ لأنه مكتوب على باب الحمام من جوا ادفع. لا! والله شامبو سيدرا، شامبو كمان، أنا بدي شامبو كمان اتحمم، حممتني شيرين. مو بقصدي انه كب عليك والله. ابدا مو بقصدي كب عليك، مثلا مو بقصدي ابدا. واحد بيسأل وحدة النهارده سبت، قام قالت له لا النهارده اثنين، قام قال لها ايه ده الاثنين مع بعض. ما فهمت. واحد بيسأل وحدة اليوم السبت، قام قالت له لا الاثنين، قام قال لها شو الاثنين مع بعض؟ Okay، في قرد سأل امه ماما ليش نحن بشعين كثير؟ حكت له شكر ربك انه ما خليني ارجع اعيدها. Okay، في قرد سأل امه ماما ليش نحن بشعين كثير؟ قام حكت له حمود ربك انك ما شفت اللي عم تسمع النكتة. يعني انت البشعة مو انا. Okay. اوه okay، انت صار كم مرة بزقت المي؟ مرتين. مرتين، انا؟ لا مرتين. لا انا ولا مرة. بلا مرتين، بلا مرة هون بلا. Okay، مرة واحد سأل واحد قال له كم الساعة؟ قام قال له 10 و10، قال ما تقولي اخي 20 وخلصنا. هلا okay، هالكرسي شوف، خليني اجيب الكرسي الثاني. 2 hours later. في برتقانة مع صورة وفي برتقانة مع فيديو. حلوة حكي، فهمتيها؟ حكي. شو باقي؟ لا حلوة بلا بيها. اشرب هيك كثير حلوة. شو؟ بقى سخنة؟ لا ابدا عطيني. حدا بتقلب نعته من المي. مرة واحد شاف شعره على جنب لأنه عايز الموضوع خاص. تحكي شو هالنكتة البايخة هاي؟ مرة واحد شاف شعره على جنب لأنه عايز الموضوع خاص. أنا أخذه على جنب هون، يعني في موضوع خاص. قال في مرة واحد بلعب بشكير قام نشف ريقه. حلوة حلوة. تعالي، ما عجبتك؟ ها؟ حلوة. أنا لما بحكي نكتة، النكتة بتكون النكتة شو؟ النكتة شو؟ حلوة. النكتة شو؟ شيلي موبايلك. شيلي موبايلي. ثاني مرة بتضحكي على نكتة. إذا ما ضحكتي عليها هيك بصير فيك. كلكم متفقين إنه ترش علي مي؟ ليش مين رش عليك كمان؟ إنه سارة قالت هلا رح أقعد وشوف المقلب. لا ما هو كلكم متفقين ترشوا علي مي؟ ضربتيني. okay عندي وحدة كثير حلوة، لا لا عندي وحدة كثير حلوة، اشرب مي. عندي وحدة. شيرو، okay هو كثير شوب صحيح الجو، بس أنا ما كنت بدي أكون كلي مي. okay. مرة واحد عم ياكل فستق، عم قالت له مرته اعطيني وحدة. لا ثواني لازم احكيها صح. مرة واحد عم ياكل فستق، قالت له مرته اعطيني، عطاها حبة وحدة، قالت له ليه حبة وحدة؟ قال كله نفس الطعمة. okay حلوة عجبتني هي. اعطيني مي. طيب ليش الخشب يتيم؟ لأنه مقطوع من شجرة. هاي كثير حلوة. اوه ضربة هوا. اوه شو حلو الجو. okay يلا. اسمع دبور. اخ كارما. هاي كارما. okay الدكتور قال لواحد في عندك فيروس بالرئة، قام قال له حلو فتش يمكن تلاقي نانسي بالكبد. يا الله لقيتها بالنكتة هي، يعني شو عم فكر كان please. في ركزي معي، في انتحار، في انت بارد. طيب قلت لك ثاني مرة إذا حكيت نكتة تضحكي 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 تضحكي، إذا حكيت نكتة شو؟ إذا حكيت نكتة إذا حكيت نكتة شو؟ رح أرجع بتجنن. اسمعي رح أرجع أعد لك إياها، رح تضحكي كثير كثير. okay اعطيني مي، اعطيني مي. لا بلا مي، بدك تضحكي. شو جاني؟ إذا بحكي لك نكتة لازم تضحكي. okay يلا رح ارجع اعيدها على اساس وبدك تضحكي كثير، okay؟ تقولي لي يا الله كثير حلوة، ماشي؟ okay يلا. في انتحار وفي انت بارد. حلوة؟ شفت شلون؟ هلا اخر وحدة يلا. شيلوا شعري انا كله مليشته وحكي وما بعرف شو. يلا. شو؟ احسن. صابتني. في واحد بخيل، واحد بخيل رايح يزور امه بالمستشفى، فراح لعند الباب كان مكتوب عليه ادفع، راح ورجع قام قال بزور انا بدي ارجع على البيت. مكتوب على الباب ادفع، هو بخيل. كثير حلوة بتجنن يا الله. اوه شو باين؟ قال ها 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 ها. ما بتشوفوها من هونيك. هدول هن نكتك؟ هدول نكت. نكت مين كانوا احلى؟ بصراحة انا نكتي كانوا احلى من لا نكتي كانوا احلى. تبع هاي ادفع، تبع هاي ادفع انا اقول لك اياها قبل. لا ما هي نفسها. نفس المبدأ، ما تقولي لي نفسها، ما هي نفسها، نفس لا المبدأ. بس انا اللي كانوا احلى صح؟ اكتبوا لنا تحت بخانة التعليقات. ويا هذا هو كان كل الفيديو، اتمنى تكونوا حبيتوه، اذا حبيتوه حطوا like، اشتركوا بالقناة، فعلوا الجرس لحتى يوصلكم كل شيء جديد. شيرين ما تشتركوا بقناة شيرو جكر فيا، اشتركوا بقناتي جكر بشيرين. خلص سمح، اشتركوا بالقناة. okay انا قريبا يعني اليوم بعد كذا ساعة رح انزل فيديو challenge بين سدرة وشيرين كمان، روحوا شوفوه، بنصحكم تشوفوه لانه بفرط من الضحك. نسيت صورنا هيك تحدي؟ يا ايمت؟ من قبل امبارح تبع الصالون سباق. اوه okay. فيديو واحد عملوا تحديات كثير هي وسدرة، فمين ربح ما بنعرف، شوفوا الفيديو. ويا هلا بدنا نقول انه نحن بنحبكم كثير كثير كثير. Bye.